أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. فأسر بعبادي ليلا بعبادي يا مدى لما قرأ بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون. كم تركوا من جنات وعيون. وزروع ومقام كريم. وزروع ومقام كريم. ونعمة كانوا فيها فاكهين. ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم. इधर लाम लिखा है बेटे, वक़फ़ नहीं होगा. अहुम खैरुन अम कौम तुब्बइन वल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم. أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. أهلكناهم إنهم
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعقلون لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم